شوف لي شوف لي يا قصي على هالكبه، اطيب كبه بالصينيه وعلى طريقتي، تعالوا نعملها سوا. برغل اسمر ناعم من عند النجار، 900 جرام برغل، بدنا نبللهم شوي بالمي، وهيدي رشة ملح، وبنبللهم بالميات. هالبرغلات ما بيعلى عليهم من عند النجار. ندعك البرغلات بهيدي الطريقة. كيلو لحمة للكبة، نصها غنم ونصها بقر. هيدي دقة كبة جاهزة، وكمشتين من دقة الكبة، وهيدي رشة برش حامض، وهيدي رشة برش حامض. هيدي خطوة كتير مهمة، نغط ايدينا بالمي المسقعة ونرجع ندعك الكبة، وبندعكها بهيدي الطريقة. إذا كانت كتير شادة العجينة بنرخيها بشوية مي. وهاي العجينة صارت جاهزة. بنحط زيت نباتي، افرموا بصل ناعم وكتروهم، وهيدي لحمة مفرومة خشنة نصها غنم. ايه دعموها وحطوا لها جوز، 7 بهارات، كمون ناعم، بهار اسود، بهار حلو، وهيدي ملحاتها. بدهن الصينية بالسمنة. بعد ما مدينا اول طبقة هلا بنحط الحشوة، وهيدي رشة سماق، وهيدي كمان رشة جوز، وهيدي رشة رمان. انتو بتعملوها هيك مثلي ولا بتحطوها بورق نايلون؟ عشان نقطعها. وهيدي زيت زيتون على الوجه. وهلا على الفرن 170 درجة 45 دقيقة. وهيدي الكبة بالصينية صارت جاهزة. أوه.